انتهاء الجوله الخامسه من بطوله الدوري المصري، يلا بينا نفضل افضل تشكيله في الجوله الخامسه او افضل 11 لعيب في الجوله الخامسه. يلا بينا نختار. ثواني، مع العلم انا مش هختار ولا واحد من الزمالك ولا من الاهلي ولا يعني بصوا ما حدش يستاهل بصراحه، ولا من الزمالك ولا من الاهلي، الاثنين كانوا اوحش من بعض بصراحه. فيلا بينا نبدا. في حراسه المرمى هاخد احمد الشناوي حارس نادي بيراميدز اللي ظهر بشكل ممتاز جدا وتصدى ل4 كور مهمين جدا في الماتش. هاخد باك رايت من بيراميدز برده كريم حافظ اللي كان عامل مستوى انا ما كنتش متوقع ان هو هيعمل مستوى ده بصراحه. يعني انا كنت حاسس ان غياب الشيبي هيأثر على بيراميدز، لا كان احسن من الشيبي من وجهه نظري والله في الماتش ده، فعمل مجهود محترم جدا ويستحق يتحط في التشكيله بصراحه. هاخد الناحيه الثانيه باك ليفت علي فوزي لاعب نادي مودرن سبورت. الاثنين المساكين هاخد احمد سامي من بيراميدز وسعيدو سيمبوري من البنك الاهلي. خش لي على نص الملعب، هاخد رشاد المتولي لاعب نادي مودرن سبورت، جنبه عمرو السوليه، جنبه محمد مخلوف لاعب النادي المصري، وليد الكارتي على اليمين، دغموه على الشمال، وجريندو راس حربه. ومان اوف ذا ماتش التشكيله بتاعتي هو وليد الكارتي. دي التشكيله بتاعتي اللي انا اخترتها للجوله الخامسه. قولوا لي ايه رايكم فيها، واستنوا فيديو تشكيله الجوله السادسه. وبس كده، سلام.